هذا اللي امامنا اللي هو النمر، ال leopard Panthera pardus، اللي هو موجود طبعا فيه منه النوع العربي اللي بيعيش في شبه الجزيرة العربية. هذا Panthera pardus leopard.